قال سفيان: العالم مستغن عن الناس والناس محتاجون إليه. قال بعض أمراء مصر لأبي العباس بن تيمية: إن الناس يقولون إنك تريد ملكي. يقولون الناس يقولون أنت تبي ملكي. قال: إن ملكك وملك المغل، يعني المغول، لا يساوي عندي فلسين. يقول ملكك أنت هذا مصر والشام التابعة لك، وملك المغول اللي هم أقوى منك ما يساوي عندي فلسين. لماذا؟ لأن الأمر كما قال أبو العباس بن تيمية: إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. جنة الدنيا الأنس بالله، اللذة بمناجاة الله. لو تكون فقير، لو تكون مريض، لكنك آنس بالله سبحانه وتعالى، أنت في الجنة. هذه هي التي يتفاضل بها الناس. فصاحب العلم العالم خلاص ما يبي الناس. ألح رجل على عبد الله مبارك أن يجلس معه، فقال: إني أجلس مع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين. فلما كرر عليه قال: أتسخر بي؟ قال: إني أنظر في كتبي فأرى آثاره. قل أجلس أنظر في الكتب وأشوف آثار النبي صلى الله عليه وسلم وآثار الصحابة فأكون معهم. هذه حقيقة العلم. حقيقة العلم أنت تنظر هؤلاء الذين هداهم الله ومن عليهم وكملهم ورفعهم وأعلى ذكرهم، تكون معهم. ليس المقصود من طلب العلم أن تكون عالم، ليس المقصود من طلب العلم تلبس بشت، ليس المقصود تجلس على طاولة. المقصود طلب العلم أن يوصلك إلى الله سبحانه وتعالى. إذا وصلت إلى الله عز وجل كان أنسك به وإقبالك عليه وتعلقك به. كل شيء عند ربك سبحانه وتعالى لا يكون عندك شيء. أنت مدام عندك مع الله عز وجل ما عليك بغيره. ولذلك تجد أن العالم الكامل لا يأبه بشيء من أحوال الناس أبدا، لا قليل ولا كثير. يعامل الصغير والكبير على معاملة الشرع. الملك عنده مثل أحد الناس في المعاملة في حقه الذي له، فيعطي كل أحد حقه، لأن الذي أوجب عليه الحق لهذا وهذا من؟ الله سبحانه وتعالى. فهو يراقب الله عز وجل، الحق الذي له يعطيه إياه، ما عليه حتى وإن منعه ذلك حقه، فهو يطيع الله عز وجل. فمن عصى الله عز وجل فيه لا يقابله بأنه يعصي الله عز وجل، بل يطيع الله عز وجل بأن يمتثل أمر الله عز وجل.